جيتكم اليوم بمقطع جديد عن فورتنايت. هو تحدي خايس جدا، واني افوز بسلاح واحد من لوت البحر. قبل ما نبدا المقطع يا شباب اتمنى تضغطوا على زر اللايك واشتركوا معنا في القناه، ويلا نبدا المقطع. اتمنى نجيبها من اول جيم. قاعد اتحمل. مرة مبنق يا جماعة، الله يستر. بس شوفوا وين ننزل. كي نخلص التحدي دغري يعني انزل هنا، يمكن اصطاد شيء. منطقة مو مسميها. ايش رايكم في السكين يا جماعة؟ والله اسطوري. جون ويك. يا رب يا رب. مرة نوب في الجوال يعني لازم سلاح من البحر، لوت البحر. والله جيت صعب هاد التحدي، ما اعرف ليش. جمع الموارد، اشوف الزون. مش الحمد لله مو بعيدة جدا. ان شاء الله يطلع سكار او سلاح اسطوري. ان شاء الله اذا طلع سكار يمكن نيم اول جيم. ادم طلع على سكار طلع سلاح خايس، يمكن تحدي سلاسل عديدة ان شاء الله. المهم جمعنا مواد كافية، يلا ننطلق، يلا ليتس جو. سير يب يلا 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 اسبح، يلا اسبح يا جون ويك، يلا. كفينا. والله ما اعرف كيف راح اصعد. يا ايش دا الحظ خايس مرة، ايش دا الحظ. هل يا جماعة مسموح به، لكن الأسلحة من الصندوق مو مسموح به. سعيد يا خالد. ان شاء الله يطلع سلاحين ان شاء الله. شوف الحظ، شوف.
ليش ما يطلع ولا حاجة؟ ليش؟ والله حظي مرة خف مشاري حط اسطوري من اول كده. تبارك الله على الحط الاسطوري. ما عندنا سلاح وكيف راح نجيب؟ والله ما اعرف، راح نموت في الزون. لا حول. اقفز اقفز، الله ينعل جدك، اقفز. تقدم إلى الأمام، نحن معك، سوف تصل، أنت تستطيع. يا أبويا ما نبغى تتغير بكيف. ينعل الحط. متنا بالزون. والله صرت مسخرة. شرب مرة ثانية إن شاء الله لما نموت بالزون. يا رب. الله نجيب الجيم هذا الجيم إن شاء الله إن شاء الله. عندنا بس الرقصات. الله يستر بس. ان شاء الله نجلد 10 او ايش صار؟ والله الحظ زفت، والله الحظ زفت. فقدان الاتصال بالشبكة. والله هذه الرقصة اسطورية بمعنى الكلمة. وين راح ننزل؟ نزل بحيرة الكسولية يا جماعة. والله ما أعرف اسمه بالعربي. مرة مبنك. شوف أماكن السمك.
ليش مش عم يطلع ولا شيء. اصطاد الله ينعل جدك اصطاد. ايش عم يجي؟ أخيرا الزوم. راح نموت حط زي الزفت والله، حط زي الزفت. رامي عليك يا مدير. والله